فيديو اليوم سبيسيال ديال لي زامورو دو كافي كلاسي وحتى الناس اللي ما كيبغيوش القهوه ولا القهوه البارده. متاكده لا جربوا طريقه من هاد الطرق اللي غنبارطاجي معكم اليوم غتولي القهوه البارده شي حاجه ضروريه عندهم في الصيف. انا كتخرج في الصيف حيت كتعجبني بزاف، كتبرد العطش ومنعشه بزاف. وغنخليكم مع اول اقتراح. عندنا الكافي كلاسي بحبات ديال الهيل والفاني، كيجي لذيذ بزاف وواحد لا توش ديال لا كريم من الفوق كيجي رائع بزاف. ونخليكم مع الطريقه. بالنسبه للمشروبات اللي كاملين اللي غنحضروا اليوم، استعملت اما القهوه هكذا كبسول ولا انستانتاني سريع الذوبان، وتقدروا ديروا قهوه عاديه مقطره، يعني لكم الاختيار. وغنبداو اول حاجه غناخذ القهوه غتكون باقا سخونه، غنخويها هكذا في الكاس ولا في الجار، وغنزيد عليها هكذا حبات ديال الهيل غادي نهرسهم هكذا ونزيدهم على القهوه باقا سخونه. غادي نجي انايا غادي نحليها بساشي ديال الفاني، تقدروا ديروا 2 ساشيات ديال الفاني على حسب الذوق ديالكم. غنحرك هكذا مزيان وغنخليها حتى كتبرد مزيان مزيان مزيان. غادي نزول هكذا الحبات ديال الهيل، غنضيفوا ليها الثلج، وغادي نديرو لا كريم من الفوق كتجي لذيذه بزاف. انا ما درتش السكر، بالنسبه لنا كميه السكر في الفيديو كامل كما غتشوفوا مشروبات كاملين غتبقى على حسب كل واحد. انا اكتفيت بساشيت الفاني، من كل واحد على حسب الذوق ديالو كيجي رائع. هاد الكافي كتجي لذيذه بزاف. غندوزو الاقتراح الثاني اللي هو الموكا كلاسي، من المشروبات المعروفه بزاف ولذيذه بزاف. نحتاج ليها الحليب، تيكون طبعا حليب بارد. غنضيف عليه مكعبات ديال الثلج. انا عندي الثلج حبات كبار، درت غير 3 على حسب واحد الحبه ديال الثلج. غنضيف عليه الكاكاو المر، غنضيف عليه هكذا بيبي شوكولا اختياريين، القهوه سريعه الذوبان، وغنطحنوا هكذا كلشي كيف ما غتشوفوا. وغادي نجي نزين هكذا الكاس بصوص شوكولا. انا عندي هنا صوص شوكولا صايبتها في الدار صافي. نقدروا نديروا نفس الطريقه الوايت شوكليت موكا، يعني بشوكولا بلون، غير بلاصه ما نديروا الكاكاو غنديروا شوكولا بلون. من احسن ندوها في ميكرووند قبل ولا في باماري نفس. او حتى بالنسبه للموكا شوكولا هكذا نوار نقدروا نديروا بلاصه الكاكاو نديروا شوكولا لا بغينا صافي. كيف ما غتشوفوا غادي نزين هكذا بلا كريم شانتي من الفوق واحد لا بتيت توش ديال صوص شوكولا. وها هو الموكا موجود. وندوزو الاقتراح الاكثر صحي فيهم اللي هو سموسي كوفي. ونحتاجو ليه كاس كبير ديال الحليب بارد، البنان، انا عندي بنان كونجلي ولي فروي روج مخلطين كونجلي. البنان باش يعطيني داك الخشوريه ديال الكونسيستانس ثقيله ديال السموسي، وميم طون غنحلي به. هنا عندي خليط ديال لي فروي روج، نقدروا نكتفيو غير بفرومبوز اللي بغينا كيتواتى بزاف مع القهوه، الكاكاو، القهوه، صافي شويه ديال كلاصون. وغنطحنوا كلشي. وهو السموسي كافي ديالنا واجد. وغندوزو الاقتراح الرابع اللي هو الكافي كلاسي براليني، سهل بزاف ومذاقه مختلف ولذيذ بزاف. غنحتاجو ليه كاس كبير بارد ديال الحليب، دي كلاصون، قهوه، بيبي شوكولا هادو اختياريين ماشي ضروري، معلقه صغيره ولا 2 ديال البراليني. تقدروا تعوضوهم بالبور دي كاكاويت اللي كانت عندكم حتى هو كيجي زوين. هنايا غنضيف السكر، 2 معالق صغار ديال السكر صافي. كنطحنوا كلشي. وها هو الاقتراح الرابع موجود.
كنضيفوا عليه هكذا كريم شانتي للتزيين و حبيبات ديال هكذا ديال اللوز مهرمش. والكافي كلاصي براليني موجود. غندوزو الاقتراح الخامس، هو من الاقتراحات اللي انا كيعجبوني بزاف. انا عندي هنا جوج مفضلين. هذا الاول كيعجبني بزاف هو لو سبانيش لاتيه، لذيذ بزاف، مذاق ديالو خطير بزاف وسهل. هو اللي جوبونس سهل فيهم، يعني غير ما فيش لا طحين لا والو كما غتشوفوا. غنحتاج ليه كاس ديال الحليب بارد، غنضيف عليه الحليب المحلى المركز. الحليب المحلى المركز القياس اللي غتبغيو نتومايا. كما كتشوفوا ضفت الحليب هنايا وغنخلطو هكذا مزيان بالمعلقه. غنضيف ليهم هكذا لي كلاصون، غنضيف شويه الكاكاو، كاكاو المر وباش كنخدموا في هذا الفيديو هذا. وغنضيف طاس ديال القهوه بارده. كيجي لذيذ هذا، انا جربته غادي يعجبكم بزاف. كما كتشوفوا كنخليه هكذا كيبدا اللون ديالو كيتقسم على 3، كيجي رائع، كيجي لذيذ انا كيعجبني. وفوالا سبانيش لاتيه ديالنا موجود. وغنمشيو للاقتراح السادس، كافي كلاصي بالقرفه فلور دورانجي. الناس اللي كيحمقوا على القرفه والزهر، هاد القهوه هذه مصوبه لكم. غنحتاجوا ليها كاس كبير ديال الحليب بارد، نص معلقه صغيره ديال القرفه، نقدروا نعوضوها بالقرفه هكذا عواد اللي بغيتو، نص عود القرفه. غنضيف لهم القهوه، غنضيف شويه ديال الكاكاو، وغادي نجي غنحليو بساشيات ديال السكر اللي منسم هكذا بالزهر. تقدروا تحليو بالسكر عادي. غنضيف الكلاصون صافي وغادي نطحنوا كلشي. وهي القهوه ديالنا موجوده كيف ما كتشوفوا هنا. غنزينها حتى هي بلا كريم شانتي. شويه القرفه هكذا من الفوق وغنكونوا سالينا. في الصيف هاد الاقتراحات اللي كنوريكم دابا منعشين بزاف. غندوزو الاقتراح السابع، كافي كلاص فاني. هذا هو الاقتراح الثاني اللي قلت لكم انا كيعجبني بزاف، هو هذا. غنحتاجو ليه كاس كبير بارد ديال الحليب، قهوه، كلاص فاني. غيكون قياس ديال الكلاص لكن غنديرو كاس كبير ديال الحليب، يكون لي دو تيير، يعني غنعمروا الكلاص باش نقياسو هذاك لي دو تيير ديال الكاس اللي درنا به الحليب. وغادي نجي غنضيف الكلاصون صافي، غنطحنوا كلشي وغادي نزين بلا كريم شانتي. وهكذا غنكونوا سالينا كافي كلاص فاني. وغندوزو الاقتراح الثامن، القهوه اللي كنشوفوها بزاف دابا في الريزو سوسيو، دالغونا كافي. غنديروها اليوم كلاصي. كافي دالغونا كلاصي، الطريقه هي سهله مختلفه شويه. انا غنحتاجو نص العبار، 2 معالق كبار ديال قهوه سريعه الذوبان،
جوج معالق كبار ديال السكر سنيده، جوج معالق كبار ديال الماء. الوغ غادي نضربوهم هكذا بالايد، مي غتاخذ لكم وقت بزاف. انا درت الطراب الكهربائي حتى كيتحول لنا الخليط على شكل اون موس بحال كما غتشوفوا معايا. صافي غادي نجي نعمر الكاس ديالي هكذا بالحليب يكون بارد. غنكون درت لي كلاصون في الكاس ديالي، زدت عليه الحليب كما كتشوفوا، وغادي نجي غنضيف القهوه ولا لا موس ديال القهوه اللي تشكلات لينا. غادي نحلي بالكراميل، نقدروا نديرو هكذا معلقه السكر اللي بغينا، مي كتكون ديجا حلوه. مي ضفت ليها انا شويه د الكراميل، غنحركوها هكذا مزيان. وغادي نجي غندير في الوجه ديالها باش نزينها اون بارتي واحده اخرى ديال لاموس ديال الكافي اللي صوبنا. صافي غندير هكذا من الفوق شويه ديال الكاكاو اختياري، وغيكون اقتراح ديالنا الثامن موجود. وبهذه الطريقه غنكونوا سالينا. وغنمشيو مباشره للاقتراح الاخير اللي هو كراميل فرابتشينو، حتى هو لذيذ بزاف ومنعش بزاف. غنحتاجو ليه كاس كبير ديال الحليب بارد، كلاصون، القهوه والكراميل. انا درت الكراميل بيغ صالي اللي سبق ليا وشاركت معكم في القناه، غنخلي لكم اللين ديالو هكذا لتحت في صندوق الوصف. صافي غنطحنوا كلشي وغنزينو بواحد لاطوش ديال كريم شونتي ديال الكراميل من الفوق، وهكذا غنكونوا سالينا. كنتمنى اقتراحات اليوم يكونوا عجبوكم، ونتمنى لكم تجربوهم وتردوا عليا. شكرا على المشاهده، والى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو. بسلام عليكم.